سبحان ربي دبر الخلق تدبير، سبحان ربي دبر الخلق تدبير. طبايع متوارثة بين الأجيال، بعير يفرق في طبوعه عن بعير، ورجال يسوى يا عرب كم رجال. بعير يفرق في طبوعه عن بعير، ورجال يسوى يا عرب كم رجال. واليوم أنا بكتب بنلقاه في تقرير، قعود نوضح باتلي الهسبال، يقدم البرسيم مع كل تقدير، الجار هالرمان مع طيبة الفال. واليوم أنا بكتب من القاف تقرير، قعود نوضح باتلي له سبال، يقدم البرسيم مع كل تقدير، الجار هالرمان مع طيبة الفال، يناوله بالهون من دون تبذير، جود الطبوع اللي تبرهنها الأفعال صغير لكن في فعلها كبير. أبوه جده عند رجل له أفضال، عبد العزيز بن فهد والتباشير، دايم على طرياه بالجود تنهال. صغير لكن في فعله كبير، أبوه جده عند رجل له أفضال، عبد العزيز بن فهد والتباشير، دايم على طرياه بالجود تنهال. أثر الجمل يرث من أصحابه الخير، إنتاجهم بالطيب مضرب للأمثال. شف القعود اللي يطعم له بعير، شيء ترى ما عاد يطري على البال.